السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. خاوتي جيت نحكي في واحد الموضوع، والله العظيم غير تبقى عجب، تبقى متعجب يا اخي، تبقى متعجب. الموضوع هو انه في كل محضر يحضروا جمال بالماضي، اللي بجمال بالماضي ça y est اكل عليه الدهر وشرب. حنا جمال بالماضي مازال نجبدوا فيه. خاوتي اقراو الموضوع هذا، اقراوه اقراوه هاكا. خاوتي ها هم واش قال لك؟ قال لك مازال الناس ماذا بها l'USMA تخسر عند الفيفا ولا عند الطاس وعلى جال واش خاوتي؟ هذا شو باش بداها، قال لك مقدسو جمال بالماضي. الناس مازال تحكي على الماضي، مازال تحكي. صحيح جمال بالماضي راح، مازال تحكي لي على جمال بالماضي، مازال تخمم في جمال بالماضي وتخمم تاعك. انا انت راك تقول مقدسو جمال بالماضي، انا نقول لك انت مقدسو وليد صادي. Non، ماشي هكذاك. حنا درك جمال بالماضي راح، ربي يسهل عليه. كنا نحبوه، كنا متمنيين يريح جمال بالماضي، بالعكس كنا متمنيين يريح ويعاونوه، يعاونوه في الكواليس. هذا ما كان. على كل c'est bon، راح ça y est جمال بالماضي، نتمناو له كل الخير في المشوار تاعو. رانا دوكا مع المنتخب الوطني ورانا مع وليد صادي، خاطر وليد صادي هو اللي راح حاليا على راس الاتحادية الجزائرية. احنا ماناش معاه في كيما نقولوا موضوعا ولا كيفاش نسموها لكم يا خاوتي، كيفاش نسميها لكم. على كل خلينا في جوايح كيفاش جا وكذا، منا ماناش مع، ربي يسهل عليه. mais شكون راه رئيس اتحادية الجزائرية؟ رئيس اتحادية الجزائرية راه وليد صادي. اذا حنا ماذا بينا خاصة في القضية هذه تاع l'USMA. نكمل لكم خاوتي. قال لك هذا السيد، قال لك المقدس تاع جمال بالماضي ماذا بهم وليد صادي ولا ماذا بهم l'USMA تخسر في القضية تاعها مع فريق من نهضة بركان هذا على جال وليد صادي، ويحكيو في وليد صادي. انا على باليش يا اخي، انا مازال ما شفت واحد قال لك ان شاء الله l'USMA تخسر. بالعكس انا نشوف كاع الناس متضامنه مع l'USMA وماذا بينا l'USMA تربح. هذو خاوتي مازال التخمام تاعهم، ما فهمتش كيفاش راهم يخمموا، والله ما فهمت كيف راهم يخمموا. c'est bon جمال بالماضي راح. لا لا لا، نهضر على جمال بالماضي، ربي يسهل عليه، c'est bon ça y est. شكون عندنا درك؟ عندنا بيتكوفيتش، نعاونوا بيتكوفيتش ونعاودوا نعاونوا وليد صادي ça y est. كيما قال لك صح، ربي يسهل عليه. بزاف في التعليقات تاع هذا juste قال لك جا وليد صادي ما يقدر يدير والو وليد صادي، parce que جا على جال مهمة واحدة اللي هي يحاوز بالماضي. ربي يسهل. دوك انا ما نحاولش نفهم من انا نهضر بنفسي، وممكن بالك بزاف ما نحاولش نفهم الاشخاص. ربي يسهل على الاشخاص، اشخاص ربي يسهل عليهم. انا حاليا شكون راه على قمة الهرم؟ وليد صادي. اذا نعاونو، هذه هي. شكون راه مدرب المنتخب الوطني؟ بيتكوفيتش. اذا يديروا le possible تاعو ويديروا له كاع الظروف باش يكون منتخب قوي. هذا ما كان، هذا ما كان خاوتي. بزاف مازال الناس تخمم في هذا التخمام تاع جمال بالماضي ومقدس وجمال بالماضي. خلاص، انا واحد الناس انا كنت نحب جمال بالماضي، كنت حابة يريح على راس المنتخب الوطني، كنت حابة يريح على راس المنتخب الوطني. وهذه اللي راكم تهضروا فيها والناس كاع تعاونوا في الكواليس في الصحافة هكذا باش نعاونوا باش نطلعوا قيمة الجزائر. خلاص درك ما حبيتوش نتوما جمال بالماضي، نصكم، ما نقولش ما نصكم، بزاف ما حبوش يكون جمال بالماضي على جال المصالح الشخصية. جمال بالماضي نحيناه، اذا حنا نبقاو مع المنتخب الوطني. جمال بالماضي راح، نبقاو مع المنتخب الوطني. ما تقولي لا مقديش وجمال بالماضي لا كذا. هذه التخمام تاع الجياحه والهضره تاع الجياحه هذه. واحد يقول لك تقدس كذا، واحد يقول لك تعبد كذا. نعلو بليس واحد الناس الغاشي يقدسوا ربي سبحانه ونعبدوا ربي سبحانه. خطيكم من هذه الجياحه تاع تقدسوا وما تقدسوا. دركا وليد صادي حنا ماذا بينا يخدم الكره الجزائرية، عنده 7 شهور ولا 8 شهور من اللي جا، 9 شهور كيف كيف، قالوا 7 شهور، 6 شهور، 8 شهور يروح كيف كيف. bon ما دوك يروح ولا يزيد عهده ثانية الله اعلم، هذيك الانتخابات هي اللي تهضر. اذا خلينا من الخرطي هذا تاعكم، خلينا من الجياحه هذه. انا نشوف فيها جياحه، بالنسبة لي نشوف فيها جياحه، اقسم بالله. هذه هي خاوتي، انا جيت نهضر لكم فيها هذه. حنا ماذا بينا دوكا l'USMA كيما نقولوا دير ال possible تاعها وتوصل حتى للطاس كيما قال لك. ولكن خاوتي انا علاه نروحوا للطاس وحنا مازال ما عندنا والو، مازال عندنا والو. كيما انا سمعت قال لك اليوم راح يديروا التقارير ولا راح يديروا المهم التقارير تاعهم يبعثوهم للطاس ولا يديروا احتجاج تاعهم يبعثوهم للطاس. علاه احتجاج؟ علاه؟ واش كاين؟ خسرتو، مازال ما بان والو. مازال ما الكاف مازال ما بعث لكمش بلي راكم خاسرين على البساط ولا بصح ما كاش. علاش نروح للطاس؟ الله اعلم. على كل انا رايي هكذا، ما نروحش للطاس غير نشوف، غير شفت واش كاين. كي نشوف واش كاين ثم نبعث التقارير تاعي، نعاود نبعث للطاس، نوصلها كبيرة كاع، نوصلها وين جات، ولكن تتدخل فيها حتى الدولة، تتدخل فيها اعلى هيئة كروية في الجزائر لازم تتدخل، حتى وزارة الشباب والرياضة لازم تتدخل، حتى وزارة الشباب والرياضة تتدخل. bon في هذه القضية ممكن ما يتدخلوش، ولكن لازم دوكا، لازم افريقيا لازم لازم لازم، ما كاش حاجة واحدة اخرى. الحل تاع الكره الجزائرية هي افريقيا، لازم يكون عندنا يد في افريقيا كيما راهي الدبلوماسية تاعنا، ولا كيما راهي سياسيا وين الجزائر عندها يد كبيرة وعندها تضرب الطابله. لازم رياضيا ثاني هكذا، لازم رياضيا يكونوا اشخاص يضربوا الطابله في افريقيا رياضيا هكذا. خاوتي الله يجيب الخير، خاوتي الله يجيب الخير. حنا نتمناو غير الخير للكرة الجزائرية تاعنا، نتمناو الخير ل USMA اللي حتى ولو تقصات، حتى الجمهور تاع USMA اللي قال لك حتى ولو قصينا، ولكن القضية الوطنية ولا السيادة الوطنية ولا كيفاش حنا نقولوا l'essentiel، هذه هي، هذه رجعت قضية وطنية ورجعت سيادة وطنية، ما يهمناش حنا l'essentiel. الثوابت تاعنا تبقى كيما راهي والقيم تاعنا يبقاو كيما راهم، ما يتبدلوش. هذه الهضرة تاع انصار USMA وتاع انصار الاتحاد العاصمي. حنا ماذا بينا على كل، ولكن ما نسكتوش، ماشي نضربوا لنا حنا نديروها هكذايا ونبقاو جابدين روحنا ونقولوا c'est bon c'est bon. لازم نوصلوها لاعلى هيئة كروية وهي الطاس، المحكمة الدولية. لازم يروحوا للطاس خاوتي، لازم يروحوا للمحكمة هذه. اذا خاوتي اذا بعثت لكم الكاف وقالت لهم باللي راكم خاسرين على ورقة، خاسرين على الورق وكذا، مع خاسرين l'essentiel راكم خاسرين والمقابلة راحت، ولا en cas قادرين يعاقبوا ال USMA ولا يعاقبوا حتى الفرق الجزائرية. هذه باش تكون في الصورة خاوتي. كلنا اتحاد العاصمة، كلنا اتحاد العاصمة. تهلاو في روحكم خاوتي، تحية الجزائر والسلام عليكم.